تبع سي صالح. هذه c'est la mauve. هضرنا عليها. وهذا c'est les épinards، السبانخ اللي فيهم عاود. كميه. les épinards. السبانخ باللغة العربيه. سبانخ. سبانخ، سبانخ، سبانخ. سبانخ، صح، معليش، السلق. السلق، باللغة الدارجة يقولها السلق. هذا كاع اللي عندهم les carences en fer، اللي عندهم les anémies، عندهم نقص تاع le fer، هذا هو الدواء الاصلي. نقص الحديد ومخزون الحديد وفقر الدم، ترجمه. وهاد la plante، كاع les deux plantes، هما و la mauve، ils sont riches en fibres، en fibres. غنية جدا بالالياف. بالالياف. لتسهيل عملية الهضم في الجهاز الهضمي في الامعاء. واللي تكون مدر الحليب، هذا المراة اللي تكون تلد وترضع الابن تاعها، على بالك يزيد في كمية الحليب. سبحان والنوعيه. ربي. داني والنوعيه. والنوعيه الحليب، نوعية الحليب اللي riche en fer. اذا انا اختصرنا فائدة السلق، لانه السلق احنا لما كنا صغارا كانوا يديروا لنا في ميكي تاع Popeye، وهذاك هذاك كانت عنده ابعاد، هذاك الرسوم المتحركه، باش يربطوا الاطفال الصغار لنمو سليم بالاعشاب الخضراء. خضراء. ما بيهمش غير السلق فقط، les épinards. oui، c'est vrai. هذه صح. صالح، اوقف تشوف، ريح كيما راك، بسم الله. اقعد تشوف، وري لهم هنايا. سبحان ربي العظيم، كنت باغي انا نبروغرامي مع الحصه. بسم الله. ربي جاب لنا. لا لا، هذا هذا هذا. روح. هذا هو. شدها، روح، قرب تشوف لهنا، قرب. وشنو هذا صالح؟ هذا c'est l'ortie، هذا هو الحريق. ارى قربه لهم لهنايا. bon، ها l'ortie اللي هدرت عليه في البيرو، ها. هذا هو. هذا l'ortie، الحرايق. بسم الله صالح. وهذا الحريق. اعطينهم الفايده. هذا الحريق c'est un bon décongestionnant تاع l'appareil gastro الاخرى، l'appareil Urogénital. لا لا لا، تاع Gastro-intestinal. La vésicule. Le cycle entérohépatique. شوف. Le cycle Le foie, entérohépatique بين le foie و l'intestin. L'intestin، en même temps sur la vésicule. يسرح المراره. Vésicule. شوف، باب فائدة بين قوسين صالح، c'est quoi le cycle entérohépatique؟ حنا بين le foie وبين المصران كاين المراره، كاين une absorption تروح للكبده، وكاين une déversion تجي من المرارة اسمه le cycle entérohépatique. لاجل كاين بعض الادوية واش يديروا؟ يطولوا في الدم. علاه يطولوا في الدم؟ يروحوا للمصران، بعد يحبطوا الكبده ويحبطوا la vésicule biliaire. في ال pharmacologie، في علم الصيدله، اسمه le cycle entéro-hépatique. Entéro مصران، مصران. Hépatique كبده. Hépatique كبدة، تسمى Oui. باش نسهلوها، le cycle entéro-hépatique Hépatique. هي الدورة حول المصران والكبد. كمل سي صالح. وهذا كاين واحد الخاصية فيه، عندك شويه، علاش يقول لك الحريق؟ Parce que يحرق فيه واحد les poils هنايا، كي ديرهم شوية يحرقك شويه، ça te blesse، te blesse. حنايا ناكلوه كي تكون في الخلاء. انا ندير له كيما كان، نقلبه هادو، parce que les cils يجوا من تحت، نقلبه كيما هاك. تسمى les cils ما تجيش من فوق الورقه، من تحت الورقه. تحت الورقه. انت تطبقها وتبلعها. ونبلعها. تاكلوا هذا صالح؟ ناكلها. كمل لي. هذا كي راني ناكلها كيما هاك، كاينه خاصية حاجة اخرى، كاين اللي يكون فيهم حجره في ال في المراره. في المراره. يبقوا يشوف واحد الوجع يخلق لهم. انا على حسب الظن تاعي، وكاين يستعملوا معاها مواد اخرى كيما في الحجر، وهذه قادرة تطيح ديك الحجره، تتفتت وتطيح. ثم معناها كي تكون وجع عندك في la vésicule، عرف باللي راه عندك حجره في المراره. ونزيد نكمل لك الفائده. الطبيب اللي عرفته عنده 50 سنة في وزارة الصحه، لما رفض يدير العملية الجراحيه، parce que ال maître assistant قال له ما نديرهاكش، نديرها التلميذ. وهذه حقيقه، وجازرني في المحل. L'ortie هذا الحرايق برابيه. ربيع. بالصدق واش راني نهضر. قال لي comme par hasard كريت بيت قدامي الحرايق وارتاح غير بالحرايق. هذه هي، وترقبونا. لا، لا، نزيد واحد زيد. المعلومة. روح زيد الفائده، زيد. عندي راجل اختي الكبيرة متزوج une Française. كمل لهم الفائده. عندها واحد 90 عام وقاعدة مازال جميله، مازال هذه تاكل غير les حياتها plantes. كاع. حياتها. هذا كيفاش دير له؟ ديرة sous forme de salade. هذا ديرة في الماء، تغليه في الماء، تغسله. تغليه. تغليه في الماء، كي يولي soupe ديرها avec l'huile d'olive وتاكله. قالت لي شوف، قالت لي عمري وشكيت، هذا راه حيه، عمري وشكيت باللي من le foie تاعي ولا من الجهاز الهضمي تاعي، وكان تجيب لها الحجر تاكله. الله اكبر، وهذا مضاد شيخوخه. هذا مضاد شيخوخه، وثانيك en plus ça il est riche en fer ثانيك هذا. ربي يبارك. مع غني بالحديد. شكرا، c'est bon، بارك الله فيكم، السلام عليكم.